او السعال احنا نسميه بالعراقي. فهذه مفيدة وصفة، يعني خصوصا بسيطة موجودة بالبيت، وهي النشا والماي فقط. فأنا من أقول علاج القحة ما أقصد بين واحد يستعمله وما يروح للدكتور، وإنما يروح، بس هي كمساعدة. يعني نعم الصدر تنظفه، تنظف الصدر من القحة من البلغم. وهي موادها ملعقة طعام نشا، نحلها بماي بارد أول مرة. هاي حليناها بماي بارد، بعدين شنو نسوي؟ حليناها بماي بارد، نجيب ماي حار فوقها كوب الا ربع، نجيب ونخوطها ونشربها. تكرر العملية 3 مرات 4 مرات باليوم. هذه تساعد تنظف الصدر، خصوصا هذه اللي عنده قحة وتزعجه بالليل. فمن يستعملها حتى بالليل ما تزعجه كلش. يعني ما اقول انا من